سألوني الناس قلت بحبك، سألوني الناس لا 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 لا، ولموني الناس قلت بحبك، لموني الناس ولموني الناس قلت بحبك، لموني الناس. ولا يوم بينسيني حبك، ولا يوم بفرح الا جنبك. يا شطورة لو جيت كنت ساعتها خربت البيت. يا شطورة لو جيت كنت ساعتها خربت البيت. رجع مع تريس. بوليس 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 عفريت. اصلاني واقع على ودنا والامبارح وسامع التجيل شويه. انت جايب البتاعه دي منين؟ انا جايبها من الجمعيه الزراعيه. خايف من الكورونا؟ امال باكل مكرونه كتير قوي. بقول لك كورونا. كورونا ايوه خايف من الكورونا. امال ايه اليومين دول صعبين، لازم نحافظ على تعليمات الامن في البلد. ازيك يا عم شفطوره؟ عم الحمد لله. انت عامل ايه؟ الحمد لله. انت مرعوش ليه كده؟ ها؟ انت مرعوش ليه كده؟ كهرباء عالية. كهرباء عليه؟ ربنا يسترها. انت بتاكل مكرونه بالصلصه؟ ما تيجي نروح الارض شويه. يلا. الرز قرفني قوي. ايوه. كل ناموس السنه دي. مانيش عارف الناموس ده جاي منين. ده تنصيبة تحت. نخلص من ابو قردان نخش في الناموس والدبان. تعمل ايه دلوقتي يا عم عتيق؟ انا نازل انضف المصرف بتاع الرز ده اهو. المصرف كله عفش السنه دي. طب يلا انزل. انا عاوز انضف المصرف ده اهو، بس انا خايف. خايف من ايه؟ خايف من المصارف قوي يا شفطوره. خليك قاعد جنبي اوعى تمشي. بس انا جعان. تعبان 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 تعبان. انا جعان. بتقول ايه؟ جعان. معلش يا ابني اصل انا ودني تعبانه ورحت اكشف في المستشفى، قالوا لي لازم تموت عشان تيجي المستشفى، وانا سامع تقيل قوي من دول ما بسمعش. طب انا جعان. تعالى نروح نجيب بطيخه من الراجل، بس هنيجي تاني. ماشي. تاني ماشي. اوعى تاخدها لوحدك. ماشي. عاد تعالى يلا نجيب بطيخه ونيجي. الراجل بتاع البطيخ ده اهو عنده بطيخ كله زراير سمرة من جوه. تعرف نجيب بطيخ. تعالى نجيب. بس ايه رايك في البطيخ؟ وعامل ايه اليومين دول؟ البطيخ؟ البطيخ كله اقرع 100 100. انت جايب البتاع دي منين؟ الراجل من الجمعيه. الجمعيه؟ امال ايه؟ الزراعيه ولا ايه؟ الجمعيه الزراعيه عاطينها للمواطنين كده عشان المكرونه ما تنتشرش. طب ودي؟ ودي؟ ده السيفون. السيفون؟ امال ايه؟ لازم عشان الريحه. بتاع الحمام ده ولا ايه؟ لازم اشد السيفون عشان الريحه تبقى حلوه. الراجل ده عنده بطيخ حلو قوي. تعال نشوفه يلا. بطيخ كله اقرع. طب ماشي تعال نشوف برضه. بس هناكلها وعن شرط. ماشي. انت اللي هتنظف المصرف كله. ماشي. ماشي؟ ماشي. والله العظيم لو ضحكت علي لا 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 زعلك. والله ما انا ضحك عليك. ماشي. وهنروح بقى نقعد في حته جميله مفيش حد يشوفها. ماشي. يا صالح الحال يا رب، ربنا يسترها. ربنا يسترها عشان البلد اليومين دول في حاله ذعر جامده. والله العظيم قرب مني اصل انا خايف. خايف من ايه؟ خايف. من ايه؟ خايف من عملي. انت رايح فين؟ انت بتعمل ايه؟ الناس انت حلوه. حلوه قوي. العربات صغرت لها كده. ها؟ بتاعت دي. من العربات صغرت لها كده يا فنصوره. العربات صغرت لها كده. بتاعت مين دي؟ ده بتاع وليد. وليد مين؟ بتاع الحاجه الساعه. اللي ما لاقي معاها ازازه مليانه ابدا. ابدا. كل ازايزه فاضيه. بيضحك على الناس يا جدع بيحطوا لهم سبيرتو ويقول لك ايه دي حاجه ساعه. انا بتسال الساعه دي قوي. اشمعنى؟ بيقول لك مليانه فران. فران؟ فران ايه؟ فران بيخش المصيده. يا جدع. وحياه المصحف الاسبوع اللي فات مسكت الفار. هو داخل يمسك رجل مراتي. يا جدع. والمصحف الشريف مسكت بالمقشه وعلى اسنانه. البتاع البطيخه اهو. لا البطيخه اهو. يلا خش على البطيخه اهو. اللهم صل على النبي. البطيخه اهو ب2 ونص. وتعالى
بطيخ 100 100 يا جدعان احمر. شكلها ورقه يا جدع. لا ما هنقسي احنا بنقول للناس كلوا بطيخ عشان الكورونا. خد يا اسطى ايه احلى بطيخ في الدنيا المعلم محمود على المبصر. حبيب قلبي يا محمود، بس انا معيش فلوس يا محمود. انا ما تكسرش معيش فلوس. شكلها ورقه. اللهم صل على النبي. احلى بطيخ في الدنيا الحاج محمود اهو. زياره واحده تكفي ونحن نضمن تكرارها. محمود البهناسي. خد يا حاج بطيخ. اتفضل يا حاج. اشوفها تحلق يا رب. احلى بطيخ في الدنيا. اللهم صل. انا اتخنقت من البتاع ده قوي. شيلها عشان ايه؟ شيلها. زعلان من التعليمات عشان اعرف اكل البطيخه. بس هقول لك على حاجه. تعال نروح حته بقى جميله. انا هناكل بقى البطيخ. اتكلم كده اتكلم. حته دي فين؟ هقول لك على حاجه. عندك حمار في الثلاجه. تعال ناخد البطيخ بتاعنا بالارنب ده اهو. بحته ما حدش يشوفني. مد ورايا يلا بتاع الجرار واقف اهو. يلا خش يا تحت الجرار. تعالى يا ورايا يا شطوره واحد في الكوشه. خلي بالك السجاده. قال بيقول لك اقعد في البيت. فضلنا محظورين لحد ما جبت كرسي الانتريه وقعدت هنا اصطاد على البحر. اظن كده كمان فيها حظر. تعبني هناك. كل يا بطيخ كل يا انا. كل بطيخ حلو لاسنانك. كل يا انا. واللب جميل الودان. اللب جميل اللب جميل وله انياب. اللي جابني بعاية. انت قاعد من تحت ايه؟ انت قاعد من تحت انا. والله ما عارف مين اللي زقني. الواد اللي زقني شطوره ولا الهوا اللي رماني ولا امور عرموت شدني ولا ايه؟ يا ده انت يا ده اسمع كلام امك يا اسمع كلام امك. ما عرفتش تاكل بطيخ لوحدك ماشي؟ انا مش عارف مين اللي زقني في المايه يا رجال. ولا يا شطوره انت اللي زقتني يا هات بعضك وتعالى بقى قابلني على قبرص يا حلت امك. تزقني في البحر كده وانا راجل ما بعرفش اعوم. طب الحمد لله اللي راكب المركب. كان زماني غرقت في المينا والكمامه راحت وكان اللباس هيروح. وبنقول لكل الناس صدقوني الحظر جميل والميه في البحر يجمل. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.